السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم عندي، مرحبا بكم في قناتي. اليوم غنقدم معكم هاد الريس كيف ما كتشوفوا كيجي زوين بالعقيق المهرس. خدمته على جوج ديال الشعرات ودرت ليه هذاك الضريس اللي الفوق كيف ما كتشوفوا هنايا. هذا هو الضريس اللي غنخدم معكم ان شاء الله. سبق لي خدمت الكمامة الاولانية ودابا غنخدم معكم ان شاء الله الكمامة الثانية. هنا كناخذوا الابره كنثبتوها في الثوب، كنخدموا غريزة وكنطلعوا فيها، كنديروا بناء الغرز، كنطلع في هاد العوينات هادو. كيف ما قلت لكم الحرير مبروم على جوج شعرات وخدمته بالعقيق المهرس. كنخدم هنا بناء الغرز حتى كنخدم 7 ديال الغرزات. بغيتو تخدموا 6، هاد الضريس كيجي حتى في 6 ديال الغرزات كيجي فيهم. انا خدمته 7 باش تجيني الجهة اللي جهة الثوب زايدة فيها غرزه. على حساب غنخدم الضريس من الفوق. عندي هنا 7 ديال الغرز اللي خاصها تكون عندي، هي 7. دابا هنايا غادي نرجع، انا كملت 7 وغادي نرجع. هي هنايا رجعت واحد الغريزة وغادي نبدا نرجع في هاد الغرز اللي عندي كاملين. دائما في الاول كتجيكم شوية صعيبة البديه، ولكن غير الصبر، الراندا كتبغي الصبر. نخدم هنا هاد الغرز اللي عندي كيف ما قلت لكم 7 ديال الغرز، نرجع فيهم كاملين، نخدم الغريزات. كناخذوا غريزة في الثوب. هنا دائما جهة الثوب حاولوا انكم تباعدوا شوية الغريزات باش مني كتصلح الراندا كتجي هي هذيك. الا خدمتو غريزة حدا غريزة بزاف صافي كيجيكم شوية الضريس كيجيكم شوية مرخي. هنايا خدمت 3 ديال الغريزات في الاول، 3، وخدمت عقيقة، والجهة الاخرى بقاو عندي 3. غنخدم هاد 3 الغريزات اللي عندي والعقيقه كنخدم من الجنب، الجهة اليمنية غريزة والجهة اليسريه غريزة، وكنرجع في هاد 3 الغرز اللي عندي. كنخدم غريزة، كنخدم وحده، جوج، كنثبتو عقيقة ثانية. كناخذ داك الخويط اللي فوق العقيقة كنخدم فيه وكنركب عقيقة ثانية. نحاول نقرب لكم الصورة. كنركب عقيقة ثانية وغنخدم، نفوتو دائما نفوتو غريزة ونخدموا الغريزة. دائما العقيقة كتكون تحت منها غريزة خاوية، ما كنخدموش فوق منها. كنرجع فوق هاد الغرز اللي عندي والعقيقه كنخدموا الجناب ديالهم بجوج، الجنب هاد العقيقة والجنب الاخر. كنرجع في هاد جوج غرزات اللي عندي، كنخدم هنايا، كنخدموا غريزة وكنثبتوا العقيقة. الا كنتو خادمين غير 6 ديال الغرز هنايا غتجيكم نيشان كتركبوا العقيقة في الغرزه اللي في الثوب. كنركب العقيقة الثالثة، كناخذ الخويط اللي فوق العقيقة ونركب العقيقة، عفوا العقيقة هنا اللي غنركب 3، كتجينا عقيقة 2 3. من بعد كنرجع نخدم غير 2، كنرجع في هاد الغرز كنخدم جنب العقيقة، كل عقيقة كنخدم جنبها 2 ديال الغريزات. كنخدم هنا غريزة هنا غريزة، نرجع نخدم ديك الغريزة اللي عندي. كنركب، ناخذ غريزة في الثوب نخدم وحده، وهنا فوق الخويط وعاد نركب عقيقة. يعني كنبدا نسد في هاد الكوزه هادي اللي بالعقيق، نركبوا عقيقة كتجينا كوزه صغيرة بالعقيق عامرة. هاد الموديل هذا خدمته انايا مع الراندا اللي سبق لي خدمتها، فيها هاد الكوزات معمرين بالعقيق، خدمته حتى في الكمام. كنرجع في هاد الغرز اللي عندي الثانية، كناخذ غريزة في الثوب وكنخدمو وحده 2 وهذه 3، كنركب العقيقة الاخيرة. هنا من بعد كنخدم هاد العقيقة الاخيرة وكنخدم هاد الغرز اللي عندي. كنرجع نخدم في هاد الغريزات والعقيقه كنخدم في جنبها من الجهة اليمنية والجهة اليسريه. كنرجع في هاد الغريزات اللي عندي 3. هنايا بين كوزه وكوزه كنخدم سطر ديال الخدمة عادية. بغيتو الكوزات يجيوكم ملاصقين عادي. هنا كنخدم هاد السطير هذا باش كتجيني ديك الكوزه كتجي باينة. كنرجع هنا نثبتوا الخيط. نتوما كيف ما كتشوفوا هنا غنحاول نقرب معكم. هنا جاتني كوزه بالعقيق، ها هي. كنتمنى تكون واضحة باش ما نطولش عليكم الفيديو نبقاو نعاودوا نفس الخدمة. هذا هو الضريس كيف ما كتشوفوا هنايا كيجيو فيه هاد الكوزات هادو. غنكمل انا الكمام ديالي كامل ونرجع باش نخدم معكم هاد الضريس اللي الفوق. شفتوا الفيديو؟ كنتمنى يكون واضح. هنايا من بعد ما كملت الكمامة كاملة كيف ما كتشوفوا هي كملتها. هنا كنجي الفوق وكنثبتو خيط اخر باش نخدمو هاد الضريس. كنجي الغريزة الاولانية كنركب خيط وكنرجع فيها، كنلوي 3 ديال اللويات وكنرجع. يمكننا نكتفيو غير بهاد الضريس هذا هكا بحال السنينه، يعني كتجي سنينه هنايا، ولا نزيد. هنا كنطلع 3 ديال اللويات، وكنجي السنينه الاولانية وكنطلع 3 ديال اللويات، وهنا غنغلف. نتوما نقرب الصورة. هنا نغلف 1 2 وهنا الثالثة. كناخذوا الغريزة الموالية. يمكن لينا هنايا نخدموا، نبداو الضريس هنايا في هذا الخويط هذا، نبدا نلوي 3 ديال اللويات. هنايا انا خدمت السنينات هاد الهرم هذا خدمته مفرق، يعني ما جاش مراكب على بعضياته. نلوي 3 ديال اللويات ونرجع كناخذ غريزة ثانية، كنلوي في هاد الخويط 3 ديال اللويات، كنزيد في السنينه الاولانية 3 ديال اللويات، وكنرجع كنغلف، نغلف 1 2. دائما الخيط الفوقاني جروه الفوق باش يبقى الهرم واقف. كنجي الغريزة، كناخذ غريزة اخرى وكنخدم 3 ديال اللويات وكنطلع كنرجع فيهم، كنعاود ناخذ غريزة، كنشد داك الخويط ديال الزيادة هو اللي كنطلعوا فيه 3 ديال اللويات وكنطلع كنغلف 1 2 وهذه 3. كيف ما كتشوفوا هادو هما السنين، هذا هو الضريس المغلف اللي خدمته فوق الكمام. كنتمنى الصورة تكون واضحة ونتمنى الشرح يكون حتى هو واضح. غتجيكم هاد النتيجة هذه اللي غتخرج لكم. كيف ما كتشوفوا هنايا الضريس اللي الفوق كيجينا مفروق هكا. بغيتو تجيبوه مراكب راه ما كتخدموش هذيك الغريزة اللي كاينه بين ضريس وضريس. هذا هو الشكل ديالو. باقي انا مصلحتش هاد الخدمة هذه. هانتوما شوفوا كيف كتجي زوين. شكرا على المتابعة.